عليكم. معكم أمين بهضاد étudiant en master de finance en France. مرحبا بكم في لاشين باريتو ديال الأستاذ نبيل. غنحاولوا بلي مويا اللي عندنا نبسطوا لكم ونعاونكم شويه في لا بريباراسيون ديال الامتحان ديال الباك. دونك اليوم غنحاول نشرح لكم 3 الحوايج بالزربه ونعطيكم ليسونسيال باش تجاوبوا وتقدروا تجاوبوا على الاسئله اللي هما في غالب الاحيان كيتعاودوا في الوطني، وهاد الماده اللي كتشكل لكم سورتو الناس اللي دايرين لوبسيون ايكو كتجيهم شويه قاصحه. دونك غنحاول نبسطوا لكم الحوايج، نشرحوا لكم ونعطيكم شنو كيتحط في الوطني، وانتم ما عليكم الا تعاودوا تحطوا ورقه وستيلو حداك تنوطي، تسول ما عرفتي شي حاجه في الكومونتير سول، مرحبا نجاوبكم والله يوفق الجميع. دونك هاد النهار نهضروا على لي مارشي، نهضروا على لي ريجيم دي مارشي و لي زاغريغا. دونك لا فيديو الاولى غتكون على لي مارشي، نهضروا على نبداو بديفينيسيون لي كومبوزونط اكسيتيرا لي تيب اللي ديما كيسولوكم عليهم، كاركتيرستيك ديال المارشي، ونحاولوا نعطيكم الاسئله اللي كيتحطوا. ان مارشي définition ديالو واضحه، c'est un lieu où se rencontrent les offreurs et les demandeurs ديال شي حاجه، ديال une marchandise ولا ديال la monnaie ولا ديال الترافاي، ça dépend le type ديال le marché. OK. les composants ديال المارشي، ملي كتخيل المارشي شنو كيكون فيه؟ كيكون فيه les offreurs les producteurs وكيكونوا فيه les demandeurs اللي هما les consommateurs اللي كنكونسومي اللي هما حنايا في غالب الاحيان. هاد لوفر ولا دوموند كيعطيونا ديما لو بري بواحد العلاقه سميتها لا لوا دو لوفر اي دو لا دوموند، غنهضروا عليها من بعد. دابا غنشوفوا لي تيب دو مارشي اللي عندنا. عندنا بيان سور المارشي دي بيان سيرفيس كيتباعوا فيه لي بيان اي لي سيرفيس بلو بري ديال لا مارشانديز. مارشي دو ترافاي اللي عندنا فيه لوفر دو ترافاي ولا دوموند دو ترافاي. هنا كيسولوكم كيقول لكم كاركتيريزي لو مارشي دو ترافاي. هنا خصك تعرف بان الا رجعنا للمارشي دي بيان سيرفيس وقلنا شكون كي اوفر لي بيان لي سيرفيس، غادي تقول لي لي زونتربريز. كي دوموند غادي تقول لي لو كونسوماتور لو ميناج باغ اكزومبل. في المارشي دو ترافاي كتبدل ديما كتقلب. كي اوفر لو ترافاي راه هو داك لو سالاري داك لو ديبلومي. كي دوموند لو ترافاي شكون اللي بغاك تخدم ليه؟ هي ديك لونتربريز، هي ديك البنك اللي غتخدمك، هي ليطا اللي غتخدمك. متفقين؟ دونك هنا كتقلب بيان سور. هنا كيكون لو بري هو لو سالير. مارشي ديشونج اللي هو الفوركس، فورين اكسشينج بالانجلي. شنو كيكون في هاد المارشي ديشونج؟ كيكونوا فيه لي دوفيز. لي دوفيز باغ اكزومبل عندك الفلوس، عندك باغ اكزومبل الدرهم بغيتي تحولو لورو، عندك الدرهم بغيتي تحولو للدولار، عندك الدولار بغيتي تحولو ليفغ ستيرلين اكسيتيرا. دونك هنا في هاد لو مارشي كيطرا هادشي. هذا مارشي كبير بزاف في الفوليوم، كيتباع وكيتشراو فيه لي دوفيز بزاف بلي مليار كل ثانيه. مارشي دي كابيتو. هاد مارشي دي كابيتو définition ديالو هو c'est un lieu où se rencontrent les agents qui ont un besoin de financement avec les agents qui ont un excédent ou là une capacité de financement. شنو كيعني هادشي؟ هاد لو مارشي باغ اكزومبل انت بغيتي دير ان بروجي، ما عندكش الفلوس، يعني عندك ان بوزوان دو فينانسمون. غتلاقى مع واحد السيد واحد اخر، ان اجون واحد اخر عنده الفلوس، صافي دير عنده كاباسيتي دو فينانسمون. هنا في هاد لو مارشي دي كابيتو فيه جوج ديال لي تيب. واش كنهضروا على كور تيرم غنكونوا في المارشي مونيتير، ولا ا لون تيرم غنكونوا في المارشي فينانسيي. نشرح لكم لا ديفيرونس ما بيناتهم. لو مارشي دي كابيتو
à court terme pardon وديما كيسولوكم عليها كيتسمى المارشي مونيتير وفيه جوج ديال لي تيب. لو تيب الاول لو مارشي انتربانكير. من تسمع انتربانكير سا دير فيه غير لي بنك، غير لي بنك. هذا سي ان مارشي ريزيرفي او بنك. شنو كيكونوا فيه؟ باغ اكزومبل بي ام سي او عندها باغ اكزومبل ان بوزوان دو فينانسمون، خاصنا الفلوس، خاصنا باغ اكزومبل 20 مليار. عندها جوج ديال الحوايج، سوا غادي تسلف من عند اون بنك اللي عندها كاباسيتي دو فينانسمون اللي باغا تسلفها، وجينيرالمون كيكون كيتسلفها اليوم وكترجع ليها الفلوس في نفس النهار، ولا كتسلف من عند لا بنك سنترال اللي هي بنك المغرب. وهادشي غنهضروا عليه في الكور ديال لا بوليتيك مونيتير. دونك في المارشي انتربانكير عندنا لي بنك اللي عندهم بوزوان دو فينانسمون، عندهم جوج ديال لي سيركوي، سوا يمشي لعند لا بنك سنترال يتسلف من عندها، ولا يتسلف من عند اون بنك اللي عندها كاباسيتي دو فينانسمون، بيان سور غترجع ليها بلانتيري. ولا كنمشيو للمارشي دو تيتر